السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الجمهور العزيز، الجمهور السوري، أنا باسمي وباسم الجمهور السوري كله أنا نسيت أعرفكم بحالي. أنا الرابر ابن المفجوج. بحب وجه كلمة للرابرز الأردني. بدي أقول لهم بصلعة انه يا شباب احنا بنعتذر انه نكنا سناء بالغلط، والله بالغلط. يعني اجوا قالوا لنا هي جهاد ما جهاد، نكاح ما نكاح، داعش ما داعش. انا ما بعتذر، اجت كل خرنته، هذا مو معنى كان. والله يا شباب يعني، وانا بدي اعتذر من الاردني الشعب، لانه الشعب عن جد ما له علاقه. الزلمه لما استنى، هو بعرف غلطه. لا، هو صحيح الشعب اخو شرموطه بس ما له علاقه. الزلمه لما بعرف غلطه، الزلمه لما بعرف غلطه بتأسف. قصة سنة اما بإيري الفاشل بتفلسف. بقيري بسناء شباب. ويا شباب والله العظيم يعني ما بعرف بدي احكي، يعني قيري بالاردن من لما طلع الخبز. معكم ابن المفجوج الثاني. تفضل اخوي. شو اخت الاردن تفضل. لا اي اخو للرابر، تفضل. انا اخويا رابر ايه قصة اخت الاردن بالنهاية وبالبداية. حبيبي شو راح تروح تصور مع العيلة كمان؟ بس هذا اخ. بس الاخ، شوف هذا الاخ شوف الاخ زميل انا وجه كلمة للأردن أخي. انا بحب اقول لكل هذا زميل اخونا الرابر ام واب وشيخ اردني ولكل ربع ولكل عشيره اردنية. قص امشى لفكم. قوية قوية. عندك كلمة للاردن؟ لا عند الشاب كلمة للأردن. تفضل أخي العزيز. هذا العاود بيعطي بوجه اسمي وباسم انه قريب بالاردن، قريب باللي حواكن يا انجاز مخنسين جايين من ورا الزباله. لا ورا البكر. توجه كلمة لسناء. انا بوجه كلمة لسناء. لو سمحت قرب المايك، لو سمحت. تفضل. لو سمحت وجه كلمة لسناء. بدي اقول لك يا سناء انه قيري فيكي كلمة رمش صيني. قيري فيكي يا سناء كلمة خري صيني. نعم قيري نعم. فيكي يا سناء كلمات معبرة. كلمة هز راسه ديكو. تحية لسناء. مين سناء؟ عندك كلمة انت؟ اخطأ ابو صلاح معلم. لا انا المذيع، انا عم بعمل مقابلة. مين؟ اخونا هو بده يوجه كلمة لسناء. الفصل عيون سناء. يلا. شم لي هالريحة لعيون سناء. يا شباب انا دريت ان سناء حامل من واحد من الشعب السوري، شو بتحبوا تعلقوا على هالكلام؟ ان شاء الله. والله لا. يا شباب. يا شباب لو سمحتوا، يا شباب لو سمحتوا، يا شباب لو سمحتوا. هي مو حامل من واحد من الشعب السوري، هي حامل من الشعب السوري. تمام. يا شباب لو سمحتوا، احنا هلا لازم نعتذر من الزومبي. بدنا نجمع حق العملية من شباب الأردن، يعني مشان نعمل عملية إجهاض لسنوقة. نعم هذا ابن زنا. هذا ابن زنا. هذا ابن حرام. ما بيأثر. هذا لقيط الراب. هذا لقيط ابن اخت زومبيا. وين لقيت هذا؟ حرام وراح يشرف الاردنيه طبعا ابن من الحرام. اكبر شيخ لاصغر شيخ، طبعاً، من اكبر طبعاً. حجه لاصغر حجه، لأنه من ظهر سوري. طبعا حيسقطون إن شاء الله. كلمات معبرة. للولد. وعليكم السلام. وان شاء الله كل سنة هجرية، وان شاء الله كل سنة وانت هجري بهي خير. سناء تسطحي سناء. وينك يا عمري؟ اشلحي سناء. يا فولكانو سناء بسرعة سناء، أخوك راح يجي سناء. حبيبي فولكانو. سناء سناء افتح رجليكي سناء. فولكانو بس. سناء افتح رجليكي سناء. سناء راح يجي الزومبي سناء. سناء افتح تمك سناء. سناء افتح تمك. سناء يا بيبي. وطي صوتك سناء، أبوك بالصالون سناء. حبيبي فداك. سناء في مكالمة مرد عليها من زومبي سناء. قريب زومبي. سناء سناء افتح رجليكي سناء. سناء افتح رجليكي سناء. سناء افتح رجليكي سناء. العمى شو هاد؟ شو اللي عم يصير هون؟ العمى اجى الزومبي سناء. عشان انا مبسوطه. لك سناء شو مبسوطة؟ اخر زومبي. سناء انا حلال يا اخي، حلال. داعش ما داعش. حلال؟ حلال. هاد سوري حلال. اذا هيك انا رايح.
هذا اللي ناشك، هذا شرفك. بدك عم تحضر زومبي احكي لك كلمة من سوريا عادي، يلا سلام. زومبي هذا فولكانو عم يجيك اختك زومبي. عادي عادي سوري. انا ونص الشعب السوري صرنا نايقينه. بس فولكانو جا فيها هنا. دقيقة اختك وامك ويلي كل كنشيله. ايه ابوكي سنوعة. ابوك بكاسة ويسكي. ابوكي سناء يلا. انا ابويا باع العيله. يا خيره ولا على هالليله. نعم يلا عماد ديابي سجل شرطه. سناء سنوعة.